شد انت مش معاك مصر كله؟ اه شد شد استنى بعد واحده لا شد على الطريق عشان انت هتقف في كمين شرم انا مش هقف ما تبقاش انا بس نقف نقفش على كمان يعني ماشي ماشي ايوه يا زمان هيتحرك يا اما خلصت كده الدنيا في العربيه ماشي مش هو معانا يعني اه شايفه اقول لا لا لا